اقوى مشروب لعلاج المشاكل ديال البرد، سواء كتعاني من الحمى، الزكام او الكحه الشديده، الصدر ديالك عامر ما كيخليكش تنفسي، الانف ديالك مسدود، او كتعاني من السيلان ديال الانف، او كذلك ما كتشميش بصفه نهائيه، يعني غايبه لك حاسه الشم وحاسه التذوق، ما كتلقاي الطعم حتى شي حاجه. فهاد الوصفه البنات زوينه بزاف، مشروب سحري كتشربيه في الليل والصباح ان شاء الله كتصبحي يعني بخير وعلى خير، فكتسترجع لك الذوق ديالك، كتسترجع لك الحاسه ديال الشم ديالك، يعني كترجعي مزيانه. مشروب مكوناته طبيعيه 100% وسهله في التحضير، ووصفه جد زوينه بزاف البنات، من اروع ما يكون. خليكم مع المكونات والطريقه ديالها. الا كنتي اول مره كتشوفي قناتي ولا كتشوفيني فمرحبا بك في قناتي، وشرفيني بالانضمام ديالك للعائله ديالنا. ما تنساوش البنات تخليو لي واحد اللايك، وكذلك تبارطاجيو لا فيديو مع الناس اللي محتاجين هذا الفيديو، حيت هاد النزله البنات راها كدور، وما كاينش شي واحد اللي ما قاسوش البرد، خصوصا في هذه الفتره هذه حيت الوقت ديال البرد. والحمد لله اللهم لك الحمد بهذه الوصفه هذه ان شاء الله غادي يتعالج شحال من واحد، ف غتكون اجر ليا وليكم ان شاء الله يا ربي. ونبداو في المكونات ديال لا فيديو، الطريقه ديال تحضير الوصفه. وكالعاده البنات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حتى نتوما البنات تصلوا في الكومنتير على نبينا باش يكون اجر ليا وليكم ان شاء الله يا ربي. في المكونات غادي نحتاج كاس ديال الماء كيكون سخون وصل درجه الغليان، يعني يكون من الماء الساخن جدا. غادي نحتاج كذلك حامضه، هنا غادي نستعمل غير النصف فقط، ما غاديش نستعمل حامضه كامله. حاولوا البنات تاخذوا حامض اللي كيكون فيه الماء بزاف باش تعطيكم نتيجه زوينه ان شاء الله الوصفه ديالنا، وتكون فعاله ان شاء الله باذن الله. وعندي كذلك الزنجبيل الاخضر البنات، من اروع ما يكون، مكون خطير وعجيب سبحان الله، يعني فيه فوائد زوينه بزاف، خاصه الجهاز التنفسي، الجهاز الهضمي، وكذلك حتى الجهاز العصبي. زوين بزاف هاد السكنجبير الاخضر، كذلك صالح للاكسده وزوين الجسم، كيسخن الذات. عندي هنايا القرنفل اولا المسمار. القرنفل البنات زوين بزاف حتى هو المشاكل ديال البرد، وخاصه الرواح، وكذلك سيلان الانف، وكذلك الزكام والكحه، كذلك الكحه الشديده. غادي نستعمل المسمار البنات، ما غاديش نطحنو، غادي ناخذ غير كميه قليله تقريبا ملعقه صغيره من المسمار. بالنسبه لكم البنات الا بغيتو طحنوه ما كاين حتى شي مشكل. الا ما كانش متوفر عندكم الزنجبير الاخضر تعوضوه بسكينجبير العادي اللي كيكون يابس ومطحون، اللي كنستعملوه في المطبخ ديالنا اولا في الطياب، راه حتى هو كيعطي نتيجه الا ما كانش عندكم سكينجبير الاخضر. ولكن الا كان توفر عندكم استعملوه، حيت كيكون زوين هو بزاف، وكيكونوا فيه فوائد مجهده وفوائد اللي هي مزيانه بزاف. غادي ناخذ كميه قليله من المسمار ولا القرنفل، تقريبا معلقه صغيره، يعني معلقه صغيره من القرنفل، وغادي نديرو في الماء اللي كيكون سخون. من بعد البنات راه تيطلق اللون ديالو، تيتبدل، ما كيبقاش هكاك، كيتبدل اللون ديال الماء، كيولي غادي للاحمرار. سكينجبير غادي ناخذ فقط واحد جوج طرونشات اولا 3 ديال لي طرونش فقط، يعني ما غاديش نحتاج بزاف، حيت هو كيكون مجهد بزاف، وكيكون مركز اكثر من هذاك اللي كيكون مطحون. اما بالنسبه الى كنتو غادي تستعملوا العادي اللي مطحون، غديروا فوق معلقه صغيره، يعني معلقه صغيره ممسوحه من الزنجبير العادي، غتضيفوا لهاد المكونات ديالنا. وغادي ناخذ كذلك الحامض، غادي ناخذ غير النصف ديال الحامضه، نحيد ليها العلفه ديالها ولا البذور ديالها، وغادي نعصرها فوق هذا المشروب هذا. كي قلت لكم البنات حاولوا تاخذوا الحامض اللي كيكون فيه الماء بزاف، باش تعطيكم، باش تزودوا الجسم ديالكم بفيتامين سي اكثر ما يمكن. حيت البنات الحامض هنا علاش استعملناه حيت غني بفيتامين سي اللي كيقضي بصفه نهائيه على الزكام ولا على الرواح وعلى كذلك الحمى، حيت كي كتعرفوا ان الفيتامين سي البنات اولا الحامض زوين بزاف المشاكل التنفسيه، كذلك كيقوي الجهاز المناعي ديالنا، وبالتالي كنتخلصوا بصفه نهائيه من الزكام ومن الرواح. غادي نعصر مزيان هذاك النصف ديال الحامضه فوق المشروب ديالي. الا كان الحامض ما متوفرش عندك في البيت تقدري تعوضيه بليمونه، كذلك الليمونه ولا البرتقال، يعني ديري نصف برتقاله ولا برتقاله كامله حتى هي تعصريها وديريها في هذا المشروب، حتى هي كتحتوي على نسبه كبيره حتى هي من فيتامين سي. يعني تقدري تعوضي شيء بشيء اخر، ولكن كيبقى الحامض
هو المكون الاساسي اللي كيحتوي على كميه كبيره من الفيتامين سي. المهم انا البنات غير عطيتكم اقتراحات، وعطيتكم حاجه اللي تقدروا تعوضوها بحاجه الا ما كانتش متوفره. بالنسبه للتحليه البنات، هنا غادي نستعمل العسل الحر. هنايا البنات كنستعمل العسل الحر غير في الوصفات بحال هكا اللي كتكون للشفاء ولا الدواء، حيت العسل الحر في هذه الوصفه البنات راه كتكون شي حاجه زوينه بزاف. الا كان عندك العسل الحر غادي يكون احسن، والوصفه ان شاء الله غتكون ناجحه 100%. الا ما كانش العسل الحر يعني تقدري تستغني عليه، ماشي مشكل. انا غادي ندير واحد المعلقه صغيره ديال العسل العادي الحر عفوا. وانتم الا ما كانش متوفر عندكم ضيفوا غير شي شويه ديال العسل العادي، اولا شي شويه ديال السنيده اولا السكر فقط للتحليه. وما تكثروش البنات السكر ولا سنيده، باش ما خصش المشروب ديالنا يجي حلو بزاف، حيتاش خصنا نستافدوا والجسم ديالنا يستافد من جميع دوك المكونات والفوائد ديالها. وبالتالي الا كان المشروب حلو بزاف راه بالتالي ما غاديش نستافدوا بصفه نهائيه من هذوك المكونات، حيتاش السكر راه تيقضي على جميع الفوائد ديال هذا المشروب هذا. من بعد ما حليت المشروب ديالي البنات غطيت عليه تقريبا 3 ولا 4 ديال الدقائق، وهكا البنات كيتبدل اللون ديالو، كيولي بحال الشكل ديال الاتاي. وكتشربوها البنات هذا المشروب ملي تبغيو تنعسوا. اخر شيء غديروه هو هذا، يعني قبل النوم غادي تشربوه وتغطوه مزيان، حيت السكينجبير تيسخن الجسم وبالتالي تيعرق الجسم ديالنا، وما خاصش البرد بتاتا ينقصكم الصباح. ان شاء الله كتفيقوا بخير، كتسترجعوا حاسه ديال الشم وحاسه ديال التذوق، وكتوليو مزيانين البنات. وصلنا للنهايه ديال الفيديو. عفاكم البنات، دعموني باللايك والبارطاج ديال الفيديو. الا ما كنتيش اشتركتي في القناه اشتركي، والى فيديو قادم ان شاء الله.